التمس فضيلة الشيخ محمد سليمان الشهاب. أتدرون ما هو الشهاب؟ الشهاب هو الشهاب، فسترون ما هو الشهاب. تلعلع يا شهاب. عشان الوصل طول براحته. تزنقني يا شيخ محمد، يا شيخ تزنقني يا رب. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله أكبر يا رب. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. الله أكبر. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. أحسن. جميل يا شهاب ما شاء الله. الله يفتح عليك حبيبي قلبي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر
صوتك. بارك الله في علمك. الله أكبر. أحسن أحسن جميل. والله من عارف الموجودين. الله أكبر. عليك يا ابني. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قل لو كان نفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا الله أكبر. ما شاء الله. الله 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 الله. ما هذا الجمال. ما شاء الله. بارك الله بارك الله في صوتك. بارك الله في علمك. قامت في الجنة. آمين اللهم آمين. صوت من الجنة. لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا الله يفتح عليك. زيادة مرة. ما شاء الله عليك. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. أحسن جميل. الله أكبر. الله أكبر. قل لو كان
اللهم زد فضل، اللهم زد فضل. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله माशाल्लाह माशाल्लाह। हज़रत कारी साहब बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अकीदा तौहीद समझा रहे हैं। अकीदा तौहीद देखें किस अंदाज से समझा रहे बेशक हैं। बेशक لا ريب فيه توحيد، لا ريب فيه لا ريب فيه. الله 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 الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. الله الله أكبر. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى لا إله إلا الله. يا رب يا رب يا عم يا رب يا رب. الله يبارك فيك. الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. الله أكبر. ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. نسمعك سنوات عديدة إن شاء الله. نسمعك سنوات عديدة إن شاء الله. يا سلام عليك بالله عليك. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. عايزين نهون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. أحسن جميل ما شاء الله. بارك الله في صوتك، بارك الله في علمك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء وما أدراك ما الطارق. والسماء والطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله أكبر. الله يكرمك اليوم. فلينظر الإنسان مما خلق.
خلق من ماء دافق بارك الله في صوتك. يوم تبلى فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر. الله أكبر. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر. أكرمك الله ما شاء الله. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. الله يكرمك. إنهم يكيدون كيدا وأكيد
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। इंतहाई खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक फरमा रहे थे। तकबीर, अज़मत कुरान, तफसीर कुरान, तफसीर कुरान। अल्लाहु अकबर। الشعب يريد سليمان، الشعب يريد سليمان। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अब उस्ताद साहब की तरफ से हुक्म आ चुका है तो लिहाजा हुक्म जारी है। बारक अल्लाहु फीकुम, फतह